السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي المشاهدين، بعد ما نصلي على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، اليوم غنقدم لكم دجاج محمر بالزيتون والحامض مصير على هذه الطريقة. وكنتمنى هاد الدجاج هذا ينال الإعجاب ديالكم وتجربوها البنات، وما تنساوش تشجعوني وديروا لي لايك واشتراك وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي. ودابا ندوزو مع الام ديالي، هي اللي غادا تقدم لكم هاد الدجاج هذا وتعطينا المقادير. يلا نقولوا بسم الله ان شاء الله. مشاهدي الكرام، ودابا غادي ندوزو نطيبوا اليوم الدجاج بالحامض مصير والزيتون. بالنسبه اليوم ماشي انا اللي غادي نطيب، الام ديالي هي اللي غتوجد تحضر معكم هاد الطاجين هذا، وها هي معكم دابا. السلام عليكم البنات. اليوم غادي نديروا واحد الطاجين محمر ديال الدجاج بالزيتون احمر والحامض مصير. واشنو غادي نحتاجو في التوابل؟ في التوابل بسيبيسه وقع قله، معلقه السمن حار، خرقه ومعرق، سكينجبير، ثومه محكوكه، قزبر ومعدنوس، واحد نص بصله مشلضه باش ما تدغمرش لينا المراق، حامض مصير، كاس ديال زيت العود. ودابا نقولوا بسم الله ونبداو. بسم الله. ودابا نبداو على بركه الله. هاكي نديرو هنا معلقه ديال الزنجبيل، كركم، قرقلوب سيبيسه، هي جوز الطيب، قشره ديال جوز الطيب، وحبات الهيل. بالنسبه للناس اللي ما معناش هنا في المغرب وما كيعرفوش الكلام ديالنا والتوابل ديالنا، هنا الثوم، السمن بلدي، قزبر ومعدنوس، ومن بعد الحامض مصير، زيت العود. من بعد عاد نكملوا الكاس. بالنسبه للكاس اشنو فيه؟ هذا ملي طحنت قزبر والمعدنوس، شللت الماكينه وداك التشليله باش غنلوحها، خليتها باش ما نضيعوهاش. دابا ناخذ الدجاج ديالنا، ياك ناخذ الدجاج ديالنا ونبداو على بركه الله. بسم الله. بالنسبه للمشاهدين الكرام، هنا غتشوفونا حنا راه ما درناش الملحه، لان ياك ما درناش الملح على حيت كاين الحامض مصير ديال الدار، وديال الدار كيكون مرقد بالملح. هادشي علاش ما استعملناش الملح. وبالنسبه للبزار او الفلفل الاسود، بالنسبه للمشاهدين اللي كيعرفوني، انا ما كان يعني الاطباء مانعين عليا الزيت العاديه والبزار، ممنوع عليا باش ناكلهم. هادشي علاش انا كاع الوصفات ديالي ما غتلقاوش البزار فيهم. الدجاج كنفتحوه من الوسط، من الصدر ديالو كنشقوه باش كنعمروه بالتغميره من الوسط مزيان. احنا دابا غنكملوا الدجاج ديالنا باش ما نطولوش الفيديو، واحنا معكم. بالنسبه للفخذ، الفخذ كنحلوه وكنهزو الجلده وكنعمروه بالتغميره من داخل باش اللي ما تدخل لي دوك التوابل كامله تدخل لي. مشاهدي الكرام، دابا غندوزو باش نحطوه في الطنجره. ما كنحطوش على ظهرو على الجلده باش ما تشدش لينا. كنحطوه على حتى يبدا يتقلى. ودابا حنا غادي نوضعوه في الطنجره ان شاء الله، وحنا معكم ملي نحطوه على النار. يعني التوابل كامله هي كتنزلها في الطنجره. دابا حنا جبنا حطينا الطنجره على النار. اشنو غادي نديرو دابا؟ غنزيدو الزيت اللي بقى لينا. بسم الله. نديرو البصله مشلضه،
اييه باش تطلع فيها الغليه. والكاس اللي بقى لينا نكبوه. ودابا نخليوها حتى تطلع فيها الغليه ياك. صافي نخليو دابا يتقلى. البنات هنا الام ديالي دارت الكبده والقنصه في الطنجره بوحديتهم، ما عرفتهاش علاش، هي غتقول لكم. ها هي معاكم. ودابا غنديروا فيهم واحد الكاس ديال الماء. علاش غنديروها بوحديتها؟ باش ديك الزفوريه اللي في الكبده وفي القنصه ما تبقاش تعطينا الريحه في الدجاج. اشنو غادي نديروا معاهم؟ ورقه سيدنا موسى، واحد 2 ورقات ولا 3، ورق الغار، ونص حامضه، وشويه الملح. هذه باش كتحيد لنا دابا الزفوره ديال باش كتحيد الزفوره الدغميره هذه. ملي تطلع فيهم الغليه ويوقفوا اها نصفيوهم باش ملي نديروهم مع الدجاج ما يعطيوناش الزفوره ديالهم في الدجاج. تبارك الله عليك. وحنا دابا غادي نخليوهم. بالنسبه للدجاج ديالنا ها هو راه طالعه فيه الغليه. ها هو ونتلاقاو البنات بعد ما تبغي تروي الدجاج ديالنا وبعد ما نصفيو الكبده. دابا هي كتقلب في الدجاج ديالنا بعد ما بدا كيتشحر. ها هو شفتوه. بعد ما غادا تبغي تضيف البصله ياك مازال غادا تضيفي البصله. مازال غندير البصله. هي امتى؟ واحد 5 دقائق يتشحر وعاد ندير عليه شويه القرفه ان شاء باش الله. ما كيمشيش لينا الزيت ديالها في الاول. ان شاء الله. واخا احنا معكم بعد ما تبغي تضيف البصله والقرفه احنا معكم. مشاهدي الكرام، ها الكبده ديالتنا دابا غادا قالت لي بانها غادا تطفي عليها وغادا تصفيها. هي ما كتاخذش وقت كثير، غير 5 دقائق. هاي بعد ما صفاتهم دابا هي غادا تضيفهم. دابا غنضيفوا القشاوج ديالنا للدجاج. ما غنديروش لهم التوابل حيت الدجاج فيه التوابل. باينه الطاجينه البنات كيشهي. عرفتي واحد الرائحه طالعه ما شهيتكم فيها البنات. دابا حنا رجعنا لكم بعد ما تقلى الدجاج ديالنا. ها هو هاي شوفوا التغميره كي تغمرت. اشنو غنضيفوا دابا؟ دابا غنضيفوا البصله. ها هي البصله ديالنا شفناها. دابا عاد غنكلينا نديرو شويه ديال القرفه. صافي ونرويو. صافي ونديروه نرويو ونخليوه يتحمر. بعد ما ضفت القرفه والبصله هي غتضيف دابا الماء. دابا غنديرو غير كاس حيت البصله كتطلق الماء وباقي عندنا لاصوص. صافي الله يجعل البركه. ودابا هي غادا تغطيها حتى يطيب ان شاء الله. البنات بالنسبه للنار راه دايراها مهيله غير كي الشمعه. ها هي حتى كيطيب الدجاج ديالنا. مشاهدي الكرام، رجعت لكم بعد ما دازت 10 دقائق ملي وضعت البصله والقرفه. دابا غادا توضع الزيتون. هذا راه ديال المرقد في الدار. ها هو سوا وضعته لان غادي يهز شويه ديال الطياب لانه مرقد ما فيه لا صودا لا حتى شي حاجه. صافي ودابا غادا تخليه يطيب. نتلاقاو في طبق التقديم ان شاء الله. ديال الكرام، انا رجعت لكم بعد ما الام ديالي وجدت الدجاج محمر بالزيتون الاحمر والحامض كيجي على هذا الشكل. صدقوني والله الا رائحه اش غنقول لكم طالعه منه كتشهي. وكنتمنى بانكم تجربوه على الطريقه اللي دارت الام ديالي. ها هو. وكنتمنى الناس يدعموني ويديروا لي لايك واشتراك ويفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي. ودابا نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. نقول لكم مع السلامه.